تهلاو رسول الله خوتي. المهم جبنا لكم بلاصة شابه حنونه. انا هنايا خوتي en face البحر، نتمنظروا شوية مع خويا وحيد. وهنا ثاني خوتي تقدروا هنايا، الله يبارك ما شاء الله. هو هنايا خوتي زعما الله يبارك قهوة وكاع وكل شيء. المهم supermarché كبير هذا خوتي، ماشي حاب ندور الكاميرا parce que على بالكم باللي راك تعرفوا العقلية، بلا ما نقول لك التمر يعمر وتزين فيها الباطيمات. الجزيرة هذيك في غيول حتى نروح لها ان شاء الله. والله كنت رايح من قبيلة وليد حومتي قال لي ما تروحش، قال لي اذا تروح نوض الصباح قال لي روح لها. والله الصباح هذاك t'organiser. المهم رانا دائما مع اخونا وحيد، ربي يحفظك ويعطيك الخير. هيا بعد الفاصل نواصل، صلى الله عليه وسلم.